السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم كيكة بالكريمه. نبداو على بركة الله. عندي هنا السكر، انا عبرت بالكاس الصغير ديال اتاي، داك الصغير حيت بغيت نديرها في معها الكريمة غادي تجي بحال شكل الجنواز. غادي نضيف ليها واحد البيضة، الحجم ديالها كبير. ما غاديش ندير ال vanille حيت غادي ندير الشوكولاط. ودابا نطرب مزيان هاد البيض مع السكر. نضيف الزيت، عندي كاس حتى هو صغير كما قلت لكم، عبرت بالحجم بالكاس الصغير. غادي نبدا نضيف ونخلط شوية. نطرب مزيان. نضيف ليه كاس ديال الزيت ديال الحليب، كاس ديال الحليب. غادي نضيف ليه واحد شوية ديال الخل، جوج معلقه صغيرة. صافي. دابا غادي ندير الطراب اليدوي. دابا غادي نضيف الشوكولاط غبرة هو الاول، واحد المعلقة اللي كبيرة. الشوكولاط غبرة واحد المعلقة ونص. ضروري تغربلوها باش ما مبقاوش دوك الحبيبات ديال الشوكولاط. دابا غادي نبدا ندير الدقيق. هانتوما الدقيق راه عندي كاس ديال العنبه، هو باش عبرت لكم ماشي ديال العنبه، ولكن هذاك يرفد بحالو بحال ديال العنبه، غادي باش نتوما تعرفوا العبار ديال الدقيق. بالنسبة لهاد القيس هذا اللي درت، غادي نخلط مزيان كتجهز لي داك الخليط. غادي نضيف واحد الخماره من وزن 15 غرام ديال الحلوى. غندير الدقيق شوية بشوية باش ما كيقسحش ليا الخليط. الكاكاو راه درت معلقه ونص. الا بغيتو تشدو عبار مضبوط، بغيتو ديروا غير معلقه ديروا غير معلقه. هذا راه المر اللي درت. غادي نضيف شوية بشوية بحال هاد الشكل. تقريبا غادي ندوز نخويها في المول. بالنسبة للدقيق راه بدات ليا كاس عامر ديال العنبه ديال الدقيق. غادي نفرغو في داك المول. غادي نحاول نسرحو على هذا الشكل. هكا باش ما كتجيش عالية غير من الوسط. صافي ندخلها الفران على نار مهيله طيب على خاطرها. تجي خفيفة بزاف. دابا يلاه طيبتها، غادي نخوي فوقها هذا شوية ديال الحليب نسقيها به. ما بغيتوش تسقيوها بلاش، راه كتجي رطبه زوينة. بغيتو تسقيوها بالقهوة سقيوها بالقهوة. انا درت ليها الحليب، هاد الكاس تاع الحليب هانتوما كيفاش كتشوفوا كاس صغير سقيتها به. ديما سائله. عندي السكر glacé غادي ندير واحد شوية، ما تكثروش السكر. الا كانت عندكم كريمة حلوة ما ديروش السكر، باش نلوحو هكا كنت نغربلو باش ما يخليش ليا الحبيبات في الكريمة. دابا غادي نضيف واحد معلقه شوية ديال السكر ديال الشكلاط غبرة. يمكن لكم تذوبوا الشكلاط وديروه. دابا غادي نطرب الكريمة غير شوية، ماشي ضروري تبقى بزاف حيت ما غاديش ندير بها لا ورد لا والو. صافي بركة غير هذا الشكل هذا. غادي نجيب دابا الكيكه اللي درنا، غادي نفرغوها فوقها. كنقادوها. صافي نقادها مزيان، ندخلها الثلاجة تماسك تبرد، حتى كي كتبرد راه باقا سخونة. غادي نخوي فوق الكريمة. عندي هنا الحليب، غادي ندير كاس ونص ديال الحليب. غادي نضيف ليهم واحد المعلقة ديال السكر تكون كبيرة، معلقه ديال الكاكاو، ندير جوج. غادي نخلط مزيان ونديرو فوق النار، ونضيف له واحد المعلقة ديال المايزينا باش يختار واحد شوية. كما بلاش ما بغيتوش تضيفوه بلاش، راه هو كيعقد راسو. غادي نضيف له طريفه ديال الشكلاط. انا ما بقى عنديش، درت هذا كنت موجداه في الصابلي ما بقيت استعملتوش، بقى في الثلاجة. غادي نلوحو هنايا معاه. وغادي نخلط حتى كيذوب داك الشكلاط، نخليه يبرد شوية ونخويه فوق الكيك. ذوقوا الا كان عندكم الشكلاط مر بزاف ذوبوا السكر. انا درت معلقه، الا كان عندكم مر بزاف ديروا جوج معالق كبار ولا ثلاثة، يلا يجي القياس هو هذاك. واخا غنزيدو فيه الشكلاط ولكن راه تيبقى مر بالنسبة للاطفال ما تيبغيوش. صافي دابا هو الشكلاط دار، غادي نبردو غير واحد شوية ونخويه فوق الطورطه فوق الكيك، ونردو للثلاجه يتماسك ونقدمو الطورطه على الشكل هذا، ونوزعو، نحاول نوزعو على الشكل. صافي ندخلو للثلاجه حتى يتماسك. كونكاسي غادي نزيد به الجنيبات بحال الشكل هذا عشوائي بحال هكا، نديرو من الجناب. على الشكل